24 ساعة 24 ساعة. هذه اللي تعمل فيه صحيح لكن ناقصة. ثم اللازم والناقص اللي كل واحد باش يسافر. اللازم مستوى السفر أما ما كاينش، لازم معك طيارة، لازم معك فيزا، لازم لازم نسيسير باش هذه الناقصة. علاش ناقصة؟ لأنه في مباشرة للحالة، يعني النجم مش هتصل والعديد من الناس سمعوها فأغمي عليهم أو انتبهوا حالة تسكير أو أخذوا غثيان ولا شدوا ركبة شدوا توجيع في رأسه ولا مطاق. هذا تم تشخيص الحالة أنه عنده إيصال غير عضوي. ما نجمش نقدموا أكثر من هكذا، لا نجم نقولوا لا ساحر لا عين لا حسن لا حاجة، لكن عنده إله، عنده مشكلة غير عضوية. بعد التشخيص نقدر نقسم الساعة 4 لأن هذه عبارة جلسة تقييمية، جلسة تشخيصية. ننسى المرحلة الأولى اللي هي تجميع الأعراض والبحث فيها بدقة، ما قالش فيها وناقص له هي الأرضية. كيفاش بنقول مع الشخص اللي يسمع الخير أو مش عليه نجم نصل حيث ما تنجم تكون الأمر معروف نهي عن في أمور عامة، ما نجمش تكون في حاجة خاصة منها. لو كان جاء على الأرض الواقع على المباشر من جملة الناس يقولوا تتكيف دي ولا لا؟ كيف يقولوا تتكيف؟ يقولوا فرق. وإذا كان التفاؤل اللي هو تفاؤل مش حرام ممكن يكون سبب في دخول الشيطان في بابك. إذا تفاءل أحدكم فليضع يده على فاه فإن الشيطان يدخل، وذا يبين الكاذب. حقيقة أولى حقيقة أولى حقيقة وجود الشيطان. حقيقة ثانية خطورة ما ينجمش يكون مش موجود ومن مخطر، لابد يكون موجود. الثاني خطورة، ثم خطورة التواجد، خاطر ما ينجمش الذي يدخل يكون غالب. الثالثة احتمال دخول الجسد. ما إذا كانت حاجة الأحلام إذا ما تتخذلاش الوقاية تفاؤل مش حرام، نجم احتمال تكون ثاني رغم مش حرام لكن معرض لدخول الشيطان. الوقاية اللازم ومش الوضع اليد بالمنطقة بتاع سن حاجة ولا شيء على شيء كيما سن الخشب عشان على النفس، لا ما يدخلش الشيطان على خاطر طبق السنة. اللي مش يمنع الشيطان من الدخول هو رب سبحانه وتعالى. ما ربي يمنعه لأنك امتثلت للعمل، وإلا يحط واحد يده على فمه لازم تفضل فل مش مسألة حجم هي مش متعدة ولا متعدة، لا امتثالك للأوامر ورسول النبي صلى الله عليه وسلم رب سبحانه وتعالى يمنع الشيطان شيء. ما هذه حلال فما بالك بالدخان اللي هو حرام. ومرة واثنين وثلاثة و20 سيجارة في النهار وهذا كل ما يدخل حول الشيطان. حيث هذه من تهيئة الطبيعة أنك تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر. هذا المنكر الذي تنهى عليه لابد أن نتبع الناس به، مش ما يكونش هو سبب يلاقيه ويبحث عن حل عنده يحدث. كل يوم يأكل نص بطل الهريس على الفوائد ويمشي يداوي على جبل النجوم. ما يقابلش معه. لابد ندرك المفسدة ثم نجد المصلحة. السؤال الثاني يتعلق بتمشي الرؤية للدار مش تمنع الشياطين من دخولها. أما النبي صلى الله عليه وسلم يقول البيت اللي تتفرع فيها البقرة يغالب يمتنع الشيطان من دخول 3 أيام. لكن كيف ما نعملوش المتناقضات، ما تدسي عن الإنكار شنو هذه كسبة البلاد في الدوائر صنبك كحدا نفرين عريانة دوائر النبي صلى الله عليه وسلم قال كلام ما يثبتش الملائكة لا تدخل بيتا فيه كلب أو صورة
وهذيك أكثر ما يجسم الصورة. صم ما الملائكة ما تدخلهاش إذا ما تدخلش الملائكة معنا. ما يجيش لا شمس لا ضوء تمام بلاصة فيها شمس لا ضوء ومتحكم خالد ما فهمناش. أما الملائكة هو مش واضح بحيث نطبقوا الحديث ما يصيرش نعيشوا كلنا بعض. هذا دين منطقي. قال سيدنا الله صلى الله عليه وسلم مع الحجر البيضاء ليلة كنهارها ما فيهاش لا يزيغ عنها إلا هذا. ما نعيشوش المتنافسة. ما يبداش عندنا راديو ولا مسجل نشارك على النزل وفي الليل نقرا البقرة باش الشيطان ما يخرجش الدخايل. وإلا ينجم الشيطان يجي يقول له هو معاه. علاه هو معاه؟ خاطر اليوم ما عندنا دوسي لا نخدع يا رجل. والله نقرا في البقرة مش مرة ثلاثة نقرا فيها كل يوم. وديما أنا وفرنا نشوف في الخيالات والوليدات ساعة ساعة واحد يقفز ولا يكون مصير مجروح وهو هذيك مش قريب الحسن يلزم اللي نعمل نقرا نتيجة. لا شكون اللي وسوس لك باش تاخذ الرجل؟ الشيطان ملك الرجل وجاب فيها لا خلي يدبر ولا ينافق. ما تنجمش ما يجيش معاك ولا ما تنجمش تمنعه. عنده بايو كاين فلوس كثير ديما ياخذ يتبع فيك باش الباي بتاعه ما يمشي كانت الحرام. لازم زوج يجابوا في المشروع ويحضر فيه بعد ما تصيرش. لازم يتجابوا كل واحد له باي. شكون جاب الفكره؟ مش يقبل الرجل وقت اللي جاء الاخر تاع البارتي ولازم خمم فيها. هو في باله هو يخمم شيء الشيطان متوسط. اسمع لازم انا مش نضحي تعرف كان في الكليه حيط شنو حيط انا مليون باكل كل واحد يسمع أرض قالوا لي كان لا شيء نقابل في القهوة ويجيب الجاتو نقابل في القهوة راح الجاتو في بالك الجاتو مع شيطان وبعد يقول لنا غلبة كيف بدي أقرأ صحيح والله يخرج ما يخرج ماذا وشاركهم في الأموال والأولاد ربي أعطاك في كلامه وفي سنة النبي صلى الله عليه وسلم أعطانا قوانين الدنيا والدين. اللي طبقها يشوف اللي طبقها يشوف بعيد عن لا مش في غيابه مش مش محدود لا في غيابه. علاش خاطر يعلم انه اللي حافظه مش سلوك البقاء. لا طاعة ربي بسلوك البقاء. انا حديث ابو هريره فيه اعتراف بالشيطان ديما ذكر به ما فماش محاضره تقريبا ما ذكرش فيه. ابو هريره كان متامن على المال الزكاه وشد مره واحد يسال في مال الزكاه يسال في التمر كان زكاه الفطر جاء باش يرفع النبي صلى الله عليه وسلم قالوا سيدني وعندي زواج انا زواجي وبدات جواع وعندي فقير سيد مشى النبي صلى الله عليه وسلم مش يحكي له قال له بدا يتكلم ما فعلت مع اسيرك البريء ابو هريره قال قد زعم انك هو عيال وجياع فخليت يسبيهم رب السلام قال قد كذبك وسيعود. الثاني شد فيه وجاب شيء يسرع وجابوا نفس الحكايه سيد يمشي الموضوع مش يحكي سيدنا صلى الله عليه وسلم فلما يتكلم قال وهذا وحي قال ما فعلت مع سيدك البارح يا ابو هريره قال قد قال لي كذا وكذا قال قد كذبت وسيعود. فالثالثه قال على عزم مش يعرف من النبي صلى الله عليه وسلم قالوا اطلق صراحه خلي سبيله وعليكم كلمات ينفع الله بها. قالوا لا تفعل. قال اذا اويت الى فراشك فاقرا ايه الكرسي الله لا اله الا هو الحي القيوم فانه لا يزال عليك
الله حافظا ولا يخرج إلى أن تصبح. الأولى قالوا أعلمك كلمات، ما قالوش ينفعك، قالوا أعلمك كلمات ينفعك الله بها. ثم فرق بين ينفعك ولتعتقد الآية كما عمل البشر. هذوما الآيات بتاع السخان، هذو الآيات بتاع جميع الوجود، هذو الآيات بتاع وجع الرأس، وهذه الآيات بتاع تسهيل الولادة، وهذه الصيدلية. لا ربي ولا هذا لا، الآية اللي تحب عليها تنفع لأي مرض إذا توفت الشروط. مش آية خاصة حاجة معينة. أعلمك كلمات ينفعك الله بها، مش ينفعك. وبعد قال فإنه لا يزال عليك من الله حق. ما انت تعرف حسب ما شرع ربي وربي بس اللي كان، مش اللي تعمل هو اللي جاي. لا، هذا في ضمن مضمون في امتثال للي جابوا لك في الدراسه. هذا تجي نتيجه حسب الامتثال الذي عملته طبقا لمجال ينفعك الله به. ما هي وقت يتغلب البقره، واذا واحد بقى البقره في بيته وباقي ثم الاثر بتاع الشباب يقولوا لي راجع السلام، مش معناها ان قلبي خاصه بالغلط، لا، راجع السلام لازم ثم خلل. كما اللي يعبي في معون يدفع 5 يورو وهو يصوم فات 10 25 25 ما تعباش، لازم ثم خلل، لازم ثم علاش ما نلمش في هذا، لازم ثم ما نبحث في الخلل في أنفسنا. هذه بالنسبة للفرص. في المنطقة بتاعنا فما ناس يدعيوا إنه عراف ويعالج السحر وروحانيات، ما كيفاش نجم نعرف؟ كيفاش نجم نعرف معاهم؟ إما بالنصح ولا كيفاش معناه نحضر الناس منهم ولا شنو النصيحة؟ باش نبداو هنا يسأل يقول عندي في المنطقة عراف ساحر ولكن رواج الناس تمشي، شنو اللي نجم نعمل معاه؟ بل شيء شنو اللي ما يلزمناش نعملوه معاه؟ باش يرجع علينا من المضار. شنو هي المضار؟ المضار هو شيء خالفنا الشرع. خاطر نجم نمشيو مثلا ونعتديو عليه ونسكروا له محل الحكم نقولوا هذا يخالف الشرع. لا فيه لا حكمه لا موعظه حسنه. التصرف هذا تصرف ماهوش لايق بالمسلمين، والمؤهل باش يقيم الحدود مش انا. لا، المفوض ليه باش يقيم رب ويحكم بين الناس مش انا. لا، الحاكم حتى وان كان جاهل الموضوع هذا. شوفوا الطرق شنو نطلب بها اللي يجي حاكم عادل، ما مش تعب. اثنين، ما معناش يا رب الامر بالمعروف والنهي عن المنكر حتى اللي اقل من فراغ. علاش استعملت اقل من فراغ؟ على خاطر فرعون اللي هو فرعون اللي حشر فنادى فقال انا ربكم الاعلى. ما قال حد العراف ما قالش انا ربكم الاعلى، مهما يكون شانه اقل من فرعون. ربي شعب سبحانه وتعالى زود الرسل سيدنا موسى عليه السلام وهو هارون اذهب الى فرعون انه طغى فقولا له قولا لينا لعله يتذكر او يخشى. قولا لينا لعله يتذكر او يخشى. نحن نعمل كذا قولا لينا لهم لعله يتذكر او يخشى. نحن لو كان مثلا كان 17 مره في 18 ربي يهدانا مش نقول البحر ولا سبب وفين الدنيا بعد ما هداها ربي ما هو بس الواحد في الجنة. وما أدراك أن لعل ربي يجعل هو من الذين يبدل الله سيئات حسنات. ما قالش ربي إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئات حسنات. كيف يكون هذا كمان؟ مش نعرف ربي. اثنين
اللي مش انت كده شو ما تمشي تعرف اللي صار قال لك تعرف الصدقه ولا قال فقال كذا ما لا نأتي كذا. هذا مش الاسلوب تاعنا، هذا الاسلوب نحمل اسمه احنا وننسب اوزار على اوزار. لا، نحن نكلمه نفهم نشوفوا الاسلوب نبع الحكمه والموعظه الحسنه ونجادلوا بالتي هي احسن، نقنعوه بالحجه. قل هاتوا برهان هذا ذكر من بني وذكر من قبل، نعطيهم هاي وإن كان ذو وضع من ضفرين القانوني سيء ينجم يكون أما الشرعي لا سيء. احنا نحاول نبين خلال الشرع ونحاول باش نعطيه البديل الشرعي ونكونوا عملنا احنا ان شاء الله نكونوا عملنا الذي كنا نعمله بقى لا يجب ان يكرر. هو معناها تم النصح معناها في الباب هذا، لكن عامل قال انا نداوي بالقران بسر القران والرقي نزيدوا من العيوب في الجامعه بتاعنا هذا ونقولوا عندنا مناظره ماشي يزرع معنا بنكش يوافق وكل الموضوع نحاول نعلم كما نعمل كما بسم الله رب العالمين. اقول حديث عن بسم الله رب العالمين الوقت بين انا معروف في الاخر اشكال كانت النتيجه انه الناس امنوا رب الغلام قالوا ولا تقتلني الا لما تجبد سهل من كنانتي وتقول على بسم الله رب الغلام وقت انه كانت الشهاده بتاعه ونفعل البشريه. احنا كيف ندعو ونقول يوم بلاش كان ما عنديش علم كبير مش ناس كبير اما هو ماشي عنده شويه علم قال اللي تعمل فيه انتظار مرحبا بك اذا الجامعه احكي معك بيان له الادله بتاعتك بيان لك الادله واذا كان خرجت وليت معه وينزلون ايدهم يجيبوا لك احنا الغايه